عدو فرنسا غرورها ونفسها. عدو فرنسا في هذه البطوله الغرور وفرنسا نفسها. محمد، كيف تشاهد مواجهه المغرب وفرنسا؟ المغرب دلوقتي بقى يحسب له 1000 حساب. المغرب لعب البرازيل ولا تنازل ولا عمل، ده فرض اسلوبه ولعب هجومي. المغرب لعب هولندا الكره الشامله خلاها لو بلوك وبتدافع طول الوقت ومستحوذ طول الوقت، فالمغرب ما بيخافش حاجه. فهنلاقي ماتش منتظر وماتش كره هيبقى فيه كره هجوميه. فاعتقد ان قدام منتخبين كبار، تكرار لنصف نهائي كاس عالم لقطر. فالمغرب عاوز ياخد بطاره، عاوز بقى يقول انا موجود وبقيت من الكبار. فاعتقد الان يحسب له 1000 حساب الصراحه منتخب المغرب. فبالتوفيق والف مبروك لهم الفوز النهارده، والتوفيق ان شاء الله قدام فرنسا، والافراح اللي في الشانزليزيه تتكرر يوم ماتش فرنسا للمغاربه ان شاء الله. مباراه مقفوله، مباراه صعبه، لمحه فرديه تخلص كل حاجه. راجل نزل دويه راح بالكوره 1 ضد 1 عدى من 2 3 ضربه جزاء خلص الماتش. ففرنسا عندها كل الاسلحه لاي اسلوب لعب اي منافس يلعبه، ودي قدره فرنسا. فرنسا لسه ما لعبتش في افضل مستوياتها، ما اختبرتش الاختبار الحقيقي اللي احنا نقول انه صعب الامور على فرنسا. لا، النهارده بالنهارده ده الجير التو بتاعها، فاهم؟ لسه في 3 و4 و5 حسب الاجواء وحسب الظروف وحسب المنافس. ممكن درجه الحراره ليها دور، ان الامور ما يبقاش في رتم عالي طول الوقت، ما يبقاش في سرعات طول الوقت، انما عندها كل الحلول. كل الحلول. عشان كده قلت لك يا عبد العزيز الدكه مهمه قوي. الدكه ليه الدكه؟ لان في بعض الامور اللعيبه الناس تقول لك قريبه من مستوياتها وقريبه من بعض، انما كل لعيب له اسلوبه. كل لعيب له اسلوب. دويه مختلف عن باركولا. هو دويه اسرع ويروح للمدافعين بسرعه، ودي كان يحتاجها نوعيه الخصم. نوعيه الخصم لان مفيش مساحات كتير، فالمساحات اللي معظم الوقت هتبقى على الطرف الشمال واليمين. فالنهارده رجعت الكوره راحت لدويه، رايح ما بين الثلاث مدافعين وعمل ضربه الجزاء وخلص الماتش. انما حتى الان فرنسا لم تختبر. فرنسا لم تختبر. الاختبار الحقيقي الماتش الجاي امام المغرب. الماتش الجاي. انما زي ما قلت لك هم فريق متكامل، فيهوش غلط. عندهم امتى يسرعوا الريتم وامتى النهارده ما شفناش اوليسيه زي الماتشات اللي قبل كده. عادي، مش قلقانين. ممكن كانوا متنرفزين وعصبيين لان المباراه بدنيه نوعا ما. النهارده في 23 او 24 فاول